الفنون جميعها. هزمتك يا موت الأغاني في بلاد الرافدين، مقبرة الفراعنة، الحجارة في جدار معبد هزمتك وانهزمت، وأفلت من كمائنك الخلود، فاصنع بنا واصنع بنفسك ما تريد. أيها السيدات والسادة، بالفنون نحيا، وبالفنون تخلد ذاكرة الشعوب، ونحن سعداء تمام السعادة في هذا المعرض الفني الكبير بإبداعه وإنجازه الذي أبهر المتخصصين مغاربة وأجانب. ونحن نفتتح أيضا في هذا اليوم النشاط الأول للمديرية الجهوية للثقافة بعد أزمة كوفيد وأزمة هذا الفيروس الذي جعلنا نرتد كثيرا إلى أنفسنا لنخرج في هذه السنة كل هذا الإبداع. المهرجان الإقليمي الأول لمؤسسة التفتح الفني والأدبي بمدينة طنجة تحت شعار الثقافة والفن قاطرة الدمج والانفتاح التربوي، والذي سيعقد من يومه هذا إلى 29 من يونيو من نفس هذه السنة. سعداء باستقبالكم جميعا، والمصفق تحية إكبار وإجلال لهؤلاء المبدعين والمبدعات التلاميذ والتلميذات على هذا الإبداع الذي أظهر. Bonjour, je suis le consul général de France à Tanger depuis quelques mois ici, et je suis ravi de visiter ce site qui est pourtant voisin du consulat général de France. On est très très proches voisins et je n'avais pas eu encore l'occasion de le visiter, mais j'avais rencontré le directeur régional de la culture et il m'avait encouragé à venir ici, et je le fais aujourd'hui avec beaucoup de plaisir, et je regrette de ne pas l'avoir fait plus tôt parce que je découvre la richesse de ce lieu, ce bâtiment déjà très beau, classé, avec bien sûr de bonnes raisons de l'être, et puis avec tout ce travail qui est fait par cette institution Mohamed Idrissi, et avec cette école pour des enfants, on voit les œuvres ici, tant de talents, si jeunes. Je suis impressionné de la maturité artistique de ces artistes, et je suis ravi de voir que la génération des artistes tangérois et marocains de demain est bien assurée par des artistes que j'ai rencontrés, des professeurs qui sont de renom déjà, hein. Donc c'est un travail formidable qui est fait, et je suis très admiratif du résultat, et je suis bien sûr intéressé à ce qu'on peut faire comme partenariat entre cette institution culturelle tangéroise
et l'Institut français de Tanger et la galerie de la Croix qui en dépend. Peut-être au consulat que je dirige, il y aurait la place de faire des expositions, donc peut-être dans le jardin, peut-être de faire des événements, d'inviter des enfants aussi, pourraient dessiner les arbres du parc ou les pans du parc, les bâtiments du consulat qui sont des bâtiments historiques. Mais voilà, j'ai plein d'idées qui me viennent à l'esprit maintenant et vraiment j'aurais plaisir à revenir et à encourager tous mes compatriotes à venir ici parce que c'est un lieu qui gagne à être connu. Voilà. إذن نشكر القنصل العام الفرنسي على كلماته المشجعة، على تشجيعه للتلاميذ، على إعجابه بهذا الأداء الفني المبهر، وعلى دعمه ورغبته الكبيرة في الشراكة وفتح الأبواب للتعاون الفني والثقافي بين مؤسسة التفتح الفني والأدبي والمندوبية الجهوية للثقافة وما بين مؤسسات التابعة للجمهورية الفرنسية. نشكره شكرا جزيلا. ميرسي بيان. الأستاذة أسماء بوعزة، مؤطرة ورشة الفنون التشكيلية أو لا ورشة التشكيل بمؤسسة التفتح الفني والأدبي. طبعا هذه السنة الرابعة وحنا بهذه المؤسسة، وكل سنة نحاول أن نبدع ونغير أسلوب العمل حتى لا نسقط في التكرار. هذا هو مبدئي في العمل مع التلاميذ ديالي. التلاميذ اللي كيجيونا هما مجموعه من التلاميذ اللي هما نوعا ما موهوبين، ولكن محتاجين من ياخذ بيدهم ومن يدعمهم. وهذا المعرض المستوى ديالو مستوى رائع ومستوى يليق بمحترفين وفنانين كبار. رأيتم التقنيات المتنوعة والمختلفة التي استعملها التلاميذ في أعمالهم. فكان دوري كمؤطرة هي أن أعلمهم تقنيات اللون، تقنيات التعامل مع الفرشاة، مع الأدوات المختلفة، مع الصباغة، وراهنوا فكسبوا الرهان. التقييم هو هنا كاين عندنا نمطين، بحال اللي قلت قبيله، هو نمط نوعا ما تقليدي، نمط ممكن نسميوه ارتيزانال ما بين قوسين، يعني اللي كنحاولوا نقلدوا بعض الاساليب اللي هي موجوده وبعض ما يسمى بمواضع التشكيل كالطبيعه الميته كالبورتري كالبيزاج كالجوانب الفلكلوريه. وكاين جانب اخر هو جانب يرتكز على البحث التشكيلي، يعني هي فكره حداثيه، لان بحال اللي كنقول انا كفنان، انا ملي كنمشي ندخل المشغل ديالي ما كنمشيش نعمل داك الشيء اللي كنعرف نعمل، كنمشي باش نبحث اشياء جديده كومون ديراج، يعني باش نحاول نضبط هذاك الشيء اللي ما كنعرفش نعمل. هذا هو اللي كيوصلني للابداع. يعني كل فنان رائد راه عنده هذا لو كونسيبت، سيتادير il cherche l'inconnu، كيبحث على الغير المألوف. والخلاصه هنا معرض عطينا وجهين اللي هما مهمين، لان حتى الطرف الاخر مقبول في المجتمع، حتى الفن يعني اللي هو نوعا ما عنده واحد نمط ارتيزان حتى هو مقبول في المجتمع. مع نشوفوا مثلا الدول الغربيه فيه كل شيء ماشي في سوا، العمل اللي كيرتكز على البحث والعمل اللي كيرتكز على التقليد. دونك بالنسبه لنا هنايا كنلاحظوا المعرض اللي قمنا به خلال هذه المده ديال 3 سنوات وهذا النتاج النهائي. بالنسبه لنا هنا التلميذ كيحاول ما امكن انه يكتسب مهارات فنيه وتقنيات جديده بالنسبه له، وربما يقدر يكون التوجه ديالو الفني يقدر على لما لا يكمل المسيره ديالو الفنيه ويحاول ما امكن يلتحق بالمؤسسات الفنيه كالبوزار ولا المدارس العليا للهندسه الى غير ذلك. بالنسبه لنا اول حاجه كنوجهوا الشكر
التام طبيعه الحال المديريه اللي سهرت على انجاح هذا الحفل ودعمته من جميع الجهات ودعمت جميع الانتاجات. وفي نفس الوقت كنشكر الاداره التربويه المؤسسات الفنيه بجميع اعضائها بما يخص الاداره الفنيه والاداره التربويه، وكنهنئ طبيعه الحال التلاميذ بالنجاح ديال هذا المهرجان والاباء ديالهم بالنتائج ديال وليداتهم اللي كان صراحه نتائج مبهره. معكم حليمه بن ابراهيم، تلميذه في مؤسسه التفتح الفني والادبي بطنجه، بالضبط من ورشه ديال الرسم والتشكيل بتأطير من الاستاذ رشيد أوطاج. مشاركه ايضا في المهرجان الاقليمي الاول من نوعه الخاص بمؤسسه التفتح الفني والادبي. كما كتعرفوا يعني هذا المهرجان كيضم لوحات ديال التلاميذ والتلميذات اللي استطاعوا انهم يتاثروا يعني في واحد المده زمنيه يعني من طرف الاساتذه ديالهم، ويكتسبوا خبرات ومهارات جدادين ويطوروا الكفاءات ديالهم، وانهم يجبروا الذات ديالهم في هذه المؤسسه، لان ماشي غير الورشه ديال الرسم والتشكيل ولكن حتى الورشات الاخرى يعني التلاميذ كيلقاو الراحه ديالهم، كيلقاو ربما المجال اللي يقدروا يحققوا فيه الاحلام ديالهم. يعني هذه المؤسسه عطاتنا بزاف د الحاجات. اسمي بشرى الحليمي، تلميذه في مؤسسه التفتح الفني والادبي، كنقرا في ورشه الرسم والتشكيل عند الاستاذه اسماء بوعزه. كنشكر الاساتذه ديالنا على التاثير ديالهم، وحنا كنا في امس الحاجه مثل هذه المؤسسات اللي طورونا المستوى ديالنا وخلونا نبينوا مواهب ديالنا. سميه الشنتوح، تلميذه ديال الاستاذ رشيد أوطاج اللي تاثر من مؤسسه التفتح الفني والادبي بطنجه، وخريجه مؤسسه الجامعي. المؤسسه هذه دعمتنا بزاف، وهي اللي وصلتنا لهادشي هذا كامل وعطاتنا هادشي الفن ديالو كامل بالفضل ديالها، وحنا بهادشي كامل يعني تخرجنا من الرسم ديالنا وكامل هادشي كامل بالفضل ديال الاستاذ رشيد، واللي بسببه حنا وصلنا لهادشي هذا كامل. كنزه برقلو، تلميذه في مؤسسه التفتح الفني والادبي بورشه الرسم والتشكيل اللي كيأطرها الاستاذ رشيد أوطاج. وكما كتعرفوا مؤسسه التفتح الفني عطاتنا واحد الفرصه كبيره ان حنايا نبرزوا المواهب ديالنا. وكان هذا المعرض كان هو اكثر حاجه اللي عطات نتائج، والتلاميذ ديالنا بينوا النتائج ديالو وبينوا التطور ديالو والمرحله اللي عملوها في التفتح الفني واللي استفدوا منه. سلمى الازهري، تلميذه بمؤسسه التفتح الفني والادبي بطنجه. كيف ما كتعرفوا هذا المعرض راه هو فرصه كبيره باش نبينوا الانجازات اللي نجزناها مع الاستاذ ديالنا رشيد أوطاج تحت التاطير ديالو والاشراف ديالو، واللي بالفضل ديالو تعلمنا بزاف د المهارات واكتسبنا بزاف التقنيات. ياسين خليل، تلميذ مؤسسه التفتح الفني والادبي ورشه الرسم تحت تاطير الاستاذه اسماء بوعزه. اليوم المعرض التشكيلي الاول للمؤسسه، شاركنا باعمال صراحه مزيانين في المستوى، وكاع الفنانين اللي جاوا حضروا المعرض دعمونا وشجعونا بالاعمال اللي عملنا، ونتمنى انه يجي اقبال كثير على هذا المعرض هذا، حيتاش بالنسبه لنا تشجيع اكثر الفنانين الهواة اللي غادي يكونوا هما الجيل الصاعد. أم الأمين، تلميذة بمؤسسة التفتح الفني والأدبي بطنجة، تلميذة الأستاذ رشيد أوطاج. تحت لي الفرصة نشارك في هذا التفتح، شاركت بلوحة واحدة الحكم أن يعني ما عنديش بزاف اللوحات. صراحة تجربة مزيونة بزاف، عجبني الحال. كان التفتح كان زعما المعرض في غاية التنظيم. كنشكر أستاذ رشيد أوطاج، كنشكر أستاذ طارق مدير ديالنا، وكنشكر العائلة ديالي وأصدقاء ديالي اللي حضروا معايا. إسماعيل أعنان من مدرسة التفتح الفني، أستاذة أسماء بوعز، وتحت رعاية هذا المعرض من أسماء بوعز ورشيد أوطاج ومدير ديالنا طارق. معرض رائع جدا من أعمال رشيد أوطاج وأسماء بوعز. لدي 4 أعمال من هذا المعرض. اتاحت لي فرصة وكانت فرصة رائعة، واللي كان يعني اللي في جهدي عطيته حتى نبان في أحسن حل ديالي.